السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا إخواني أخواتي، مرحبا بكم مرة أخرى فيديو جديد. اليوم إن شاء الله البنات غندير معكم لي سواغي بطريقة سهلة ومبسطة. بالنسبة لي سواغي أول حاجة غنحتاجو لاجينواز، غنخدمو بلاجينواز البيضاء. بالنسبة لهاد لاجينواز البنات غنحتاجو 3 البيضات، عندنا 90 غرام ديال السنيدة و 90 غرام ديال الفورص فقط البنات. هادو هما المقادير. نبداو على بركة الله. أول حاجة البنات كما قلت لكم غادي ناخدو البيض، هو الاول غادي نطربوه. غنطربو البنات البيض هو الاول، ضروري نطربوه بوحدو قبل ما نضيفو ليه السنيده. كما قلت لكم غادي نطربو البيض. هانتوما البنات كطربوا البيض بوحدو حتى كيدير هاد الكشكوشه. دونك دابا في هاد الحاله غنضيف السنيده، يعني السنيده غادي نضيفها دفعه واحده صافي، وغادي نرجع نطرب من جديد. هنا كما كتشوفوا البنات راني طربت البيض والسنيده حتى دابت لينا السنيده تماما. هاد الحاله غادي نضيفو فورس، غادي نضيفو كما قلت لكم، غادي نغربلو فورس، نديرو دفعه واحده من تحت للفوق البنات. تتاكدوا بان الدقيق منسجم تماما مع البيض. دابا غنجيبو اللاطه. بالنسبه للبنات اللاطه 30 على 40. غادي نفرشو لها واحد بابي كويسون، غنحط شويه من الخليط باش يشد ليا بابي كويسون. هنا غادي نخلط الخليط ديالنا. هنا البنات غنجيب واحد سباتيل صافي، كنبداو بالجناب هما الاولين. غادي نجيبو الوسط نفس الشيء الجهه الاخرى. المهم البنات تقدروا هاد لاجينواز ديروا لها الخميره. بالنسبه للطياب البنات ديال لاجينواز ما بين 10 دقائق حتى 12 دقيقه. البنات كما كتشوفوا لاجينواز ها هي بعد ما خرجتها من الفرن كتجي رائعه، وكيف ما شفتوا المقادير هي جيت بسيطه. دابا البنات غادي نمشيو نوجدوا لاموس دو سيترون. بالنسبه للمقادير ديال هذا لاموس ديال الحامض غنحتاجو في المقادير واحد 120 مليلتر ديال عصير الحامض، عندنا 15 غرام ديال السنيده، وعندنا 9 غرام ديال الجيلاتين. بنات شوفوا الجيلاتين ها هو بعد ما فزقتو في الماء وعصرتو. اول حاجه غناخذوا واحد الكاسرونه وغنديروا فيها عصير الحامض، وغنديروا فيها السنيده، وغنديروا فوق البوطه حتى تذوب ليا السنيده. هانتوما البنات كما كتشوفوا هذا هو عصير الحامض والسنيده. بعد ما ضفتهم فوق النار حتى دابت ليا السنيده، دابا خارج النار غنضيفوا الجيلاتين وغادي نخلطو بالفوي باش يذوب لينا الجيلاتين. دابا البنات بعد ما داب ليا الجيلاتين غادي نخليو هذا عصير الحامض جانبا، وغنمشي نوجدو المورينغ ايطالي. بالنسبه للمورينغ ايطالي غنحتاجو 266 غرام ديال السنيده، 134 غرام ديال بياض البيض، وعندنا 70 مليلتر ديال الماء. غناخذوا واحد الكاسرونه وغنديرو فيها الماء والسنيده، غنوضعوه فوق البوطه حتى تذوب لينا السنيده وحتى يوصل لينا درجه الحراره 100 ما بين 118 و 121. ولكن اللي ما عندوش الترمومتر البنات غنوريكم واحد الطريقه يعني تخدموا بلا الترمومتر. كما قلت لكم البنات السنيده الماء فوق البوطه خلينا حتى يوصلوا درجه الحراره ما بين 118 و 121. ملي غادي نحسوا بقرب 100 يعني 118 غادي نطربوا بياض البيض. هانتوما البنات السيرو ديالنا كيبدا يعقد، يعني قرب يوصل 121 بحال تيدير لينا البنات واحد الخويط. هانتوما غتشوفوا معايا، هانتوما البنات ها هو بحال بدا يدير الخيط. دونك في هذه الحاله غادي نطلع بياض البيض. هانتوما البنات كما كتشوفوا، شوفوا بياض البيض بعد ما طربناه دار لينا هاد الكشكوشه اللي بحال غادي يطلع. دونك دابا غنضيفوا السيرو. دابا البنات غنضيفوا السيرو. المهم البنات كنخليو بياض البيض كيطرب مع هذاك لو سيرو حتى كيبرد لينا البول. ضروري البنات باش تتاكدوا ان البول كيبرد. وهانتوما بياض البيض ها هو طلع، هانتوما شكون الشكل ها الشكل ديالو البنات. ودابا غادي ناخذ داك الحامض غادي نزيدو عليه هاد بياض مورينغ ولا مورينغ، غادي نخلطوه البنات بالفوي.
كنخلطوا هذا الخليط باش كيولي لنا ليس. هنا شوفوا التكستور ديالو كيفاش داير، بلاتينا ليس. دابا غنخليوها جانبا وغنمشيو نطلعوا الكريمه ديالنا. هنا البنات عندي واحد 220 غرام ديال القشطه طريه، غادي نطلعها مسوسه بلا ما نضيف لها السكر. البنات بالنسبه للكريمه حاولوا ما تطلعوهاش بزاف، تقريبا ميمونطي. دابا غنخلطها مع كما كتشوفوا البنات. راني كنخلط غير بالفوي. ودابا غنخليو البنات الخليط ديالنا جانبا وغنمشيو للمونطاج. بالنسبه للمونطاج البنات انا غنمونطي في هذا السيركل 20 على 20 قطع لا جينواز. هنا البنات اما كتجيبوا ديك اللاطه اللي طيبت فيها لا جينواز وكنفرش فوقها بابي كويسون، وكنحط السيركل ديالي وغنجيب لا جينواز وغنديرها وسط الاطار. بالنسبه للبنات السيو درت انا كاس ديال الماء ونص كاس ديال سنيده. دابا كنسقيو كما قلت لكم لا جينواز. ساهلين البنات هاد لي سواغي. غنجيبو سباتول هانتوما البنات كما كتشوفوا. بعد ما كملت الحلوه ديالي غندخلها المجمد تبات ليله كامله. نتلاقاو في الكلاصاج. بالنسبه للكلاصاج غنحتاجوا واحد 300 غرام ديال الشوكولات. هذا الشوكولاته البنات عادي كاله. عندنا ربعه ديال الحليب، 250 مليلتر ديال الحليب، عندنا 60 غرام ديال الكليكوز، وعندنا 5 ديال ورق ديال الجيلاتين. هادو البنات رطبتهم في الماء وعصرتهم. اول حاجه غنديروا البنات هي اننا غناخذوا الحليب ونديروه في كاسرونه وغنديروا فوق البوطه حتى يغلى ليا. اول حاجه البنات غنديروا الحليب ديالنا كاسرونه، غنضيفوا ليه الكليكوز. ضروري كنفزقوا يدينا البنات في الماء باش ما كيلصقش لينا الكليكوز. صافي غنحطوه فوق النار، غنحطوه فوق النار حتى يغلى لينا الحليب. خارج النار غنضيفوا ليه الشوكولات زائد الجيلاتين. هانتوما البنات الحليب بعد ما وصل درجه الغليان الحاله غنضيفوا الشوكولات، يعني خارج النار غنضيفوا الشوكولات. غنتسناو على الشوكولات حتى هي تقبض ديك السخونيه ديال الحليب. عاد نحركو وغنحاول نخلط الشوكولات حتى يذوب لي الشوكولات. عاد نضيف الجيلاتين. دابا نضيف الجيلاتين، قلنا 5 ديال اوراق جيلاتين حتى كنتاكدوا عفوا بان الشوكولات داب تماما. وغنخليوه يدفى. عاد نجبدو الحلوه ديالنا، يعني خص الكلاصاج يكون دافي باش تنكلاصيو به. دافي بحال غادي البروديه باش نكلاصيو به الكاطو. صافي دابا دابينا الجيلاتين، نتسناو عليه يدفى شويه ونتلاقاو. هانتوما البنات الكلاصاج بعد ما دفى ليا شويه دابا ضروري غندير ليه الميكسور باش كيعطينا هذيك لابغيونس. حيت ما تكونت واحد ضروري البنات تكون واحد الفقاعات. كنحطوه بهذا الشكل هذا باش كيتحيدوا لنا ديك الفقاعات. هانتوما البنات صافي هكذا ما كتبقاو تحركوا لهذا الشكل صافي كيزولوا ديك الفقاعات. دابا غنخليو الكلاصاج يدفى وانا معكم. المهم البنات هي الحلوه خرجتها من المجمد، عبرتها شويه من الجناب، عبرتها من الجوانب باش نكوي عليها الكلاصاج باش يبقى لي واحد شويه ديال الكلاصاج. صافي كندير من الجناب مع هادي. صافي غنخليها حتى تبرد شويه ونتلاقاو. هنا بعد ما برد ليا البنات الكلاصاج دابا غناخذ الشوكولاط ابيض ونديرو في كورني وكنبقاو نديرو دوائر هكا بحال هكا، نديرو تزيين هكا على شكل دوائر عشوائي البنات. نخليو الشوكولاط حتى يبرد. هانتوما البنات شوفوا الشكل ديالها، نتمنى تبان لكم. كما كتشوفوا الحلوه البنات هي بعد ما خرجتها من الثلاجه. المهم البنات ضروري بلو طرافاي يكون نقي. هنا البنات كما كتشوفوا انا ضروري دايره مثلث مبقايش مسطره داك المثلث. المهم كيكونوا الارقام. دابا نتوما كتاخذوا كيردون كتلصقوا هنايا بالسكوتش باش كتاخذوا العبار
فقط باش يجيكم العبار مقاد. كتاخذوا العبار اللي غادي تقطعوا فيه الحلوى. مثلا انا درت هنا 4 سنتيم، كنبقى غادا ب 4 سنتيم نفس الشيء. المهم اللي كيعرف يقطع ما تنقولي المبتدئات. البنات غادي نقول لكم واحد الملاحظه بالنسبه لي سواغي، ما تاخذوش هاد لي السمك ديالو بحال الشكل هاد العلوم هادو ديال لي طرونش. كاينين لي ساكل اللي هما خاصين بلي سواغي. هنا كتجيبوا السكين اللي خاص بالتقطاع. ضروري السكينه البنات تمسحوا. المهم البنات انا خديت لكم هاد الجوج. بالنسبه اللي ما عندوش هاد الموس ديال التقطاع هذا ديال لي سواغي، دونك حتى هاد الموس هادي البنات تقدروا تقطعوا به. انا خديت لكم هادو باش تشوفوا. هانتوما كتجروا الموس من التحت. دونك انا البنات هادو غادي ندخلهم الثلاجه. تعرفوا دابا الحال سخون. لا دوزيام فينيسيون البنات هو هاد بابي سيكل غادي نديرو فوق الشوكولات. هانتوما البنات دوبت الشوكولات بيض، نسرحوا على هاد الطبقه اللي كتكون حارشه البنات. هذه كتكون ملسه وهذه تتكون حارشه. غناخذ سباتيل وغنسرح صافي وغنتسنى عليه حتى يبرد شويه وغادي نبدا نقطع. البنات بالنسبه للكلاصاشي اللي بقى لكم غطيو فيلم اليمونتير وديروه في الثلاجه. ملي تبغيو تخدموا به سخنوه في حمام مريم، ولكن ما تسخنوش البنات بزاف. ملي برد البنات الشوكولات تبقاو تاخذوا يعني اي ساكل عندكم صغير بحال هذا مثلا. وانا خديت لا دويل يعني غادي نطراسي بهذا الشكل صغير. هانتوما البنات باقي كاع ما دخلتهم الثلاجه، راهم بداو كيتقلعوا بسهوله. شوفوا الشكل ديالهم طراسوا ديك الالوان اللي في بابي سيكل. شفتوا هاد الطريقه زوينه البنات. الا بغيتو تزينوا حتى لي كيك لي كاب كيك. يلا البنات انا نحيد هادشي اللي حدايا ونتلاقى معكم. البنات بالنسبه لهاد الساكل اللي خدمنا به 20 سنتيم على 20 سنتيم، حاولوا نتوما ما تاخذوش هذا اللي فيه السمك 4 سنتيم، هذا خاص بلي طرونش. مي بور لي سواغي خاصكم تاخذوا لي 3 سنتيم يعني يكون صغار من هذا. كما كتشوفوا اخوات اخواني هذا هو الشكل ديالنا ديال لي طرونش اللي درنا بلا موس دو سيترون. نتمنى ان شاء الله انهم يعجبكم، وإلا عجبكم بارطاجيو مع العائله ديالكم واصدقاء واحبابكم. وما تنسوناش البنات في نهايه الفيديو من لايكات وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وبالصحه والراحه الى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.